السلام عليكم اخوتي. مهم جيت ندير لكم هاد story باش نقول لكم جوج ديال الحاجات. اول حاجة هو نتوما كتسولوني بزاف على ابو بكر فين غبر فين غبر فين غبر. من البارح كيوصلوني الميساجات وقررت نجاوبكم story باش تعرفوا. خويا داو ليه ال compte وغادي يرجعوا ان شاء الله عما قريب. هادشي اللي كاين ان شاء الله. المهم غادي يرجع. مهم ثاني حاجة بغيت نقول لكم هو الا شفتوا شي compte واحد اخر، حيت دابا مؤخرا بان لي واحد حل compte بسميت خويا. هو normalement قبل كان محلول هذا ال compte على اساس انه ديك fans زعما شي زعما ابو بكر الزياني وداك الشيء. من بعد منين شاف خويا ما بقاش كيبان وزعما خويا داو ليه ال compte، استغل هذا الشيء لصالحه وناض ورد سميتو، حيد ديك fans ابو بكر الزياني ورد ابو بكر الزياني وكتب السلام حبابي انا رجعت لكم وال compte اخر تمسحوا هذا compte جديد. فما هادشي راه ما كاينش نهائيا، وإلا كانت شي حاجة راه غنقولها لكم انا. يعني راه خويا ما فتح حتى شي compte جديد وما مسؤول على حتى شي compte واحد اخر. يعني لقيتو شي compte راه ماشي ديال خويا. يعني الصراحة راه شي حاجة خايبة بنادم يستغل الغياب ديالك. هو في الاصل كان داير fans ابو بكر الزياني ومن بعد ردها زعما حشومه كاع. مهم انا راه علمت هادو اللي عندي، واخا انا الصراحة ما عنديش بحال خويا، ما عنديش بحال خويا. راه خويا تبارك الله راه كان عنده 1,800,000. راه انا يلاه كنعلم هادو اللي عندي. المهم هادشي اللي قديت عليه، الله يهدي ما خلق. وال compte ديال خويا راه ما تمسحش وما زعما راه تحيد ليه، ولكن راه غير ردو ما تمسحش زعما بصفة نهائية. راه ما يمكنش ال compte يمشي بصفة نهائية ان شاء الله. والسلام عليكم. ايوا المهم سمحوا لي كثرت عليكم بزاف، راه قريت الميساجات كتقولوا لي يمشي عند هذا يمشي عند هذا. ان شاء الله يكون خير، غادي يرجعوا. ومهم غادي يرجعوا، غادي ندير لكم ستوريات مع الثلاجة. الا شفتوا شي compte ماشي هو هذاك، ولا شفتوا شي ناس كيمشيو عند دوك les comptes وكيتابوناو عندهم، قولوا لهم راه ماشي ابو بكر هذاك. وخير دليل هو انا اختو راه كنقول لكم انا ماشي هو. المهم وبسلام عليكم. صافي.